اشتقت إليك أكثر من حبات التراب في صحراء تدمر، ويشتاق إليك قلبي مثل أوراق الزيتون عفرين عندما يعطش إلى قطرات المطر. وعندما أكتب بقلمي عنك يرتجف أصابعي كأوتار الجيتار. كلما شربت الفودكا حتى أنساك قليلا يشتاق قلبي لك أكثر فأكثر. في كل ليل قبل النوم هناك ساعات البكاء. من كثرة الاشتياق ينزل دموعي على فراشي مثل قطرات الرحيق الياسمين. عندما ينزل قطرات رحيق الياسمين على رصيف شوارع الشام في ساعات الصباح، فأقول يا دمشق كم من الياسمين بكيت، وكم من الياسمين تبكي في الشام، هل يساوي قدر بكائي عليك حبيبتي؟ كم مشتاق إليك، كم من الأراضي القاحلة مشتاق إلى هطول المطر. أنا مشتاق أكثر من اشتياق الطفل لحضن أمه. وكيف للسمك أن يعيش بدون ماء؟ أنا السمك في بحر عشقك. كم يعشق الأسود حكم الغابات من أجل صيد الغزلان. أنا أعشقك أكثر من أسود الغابات. أنت مملكة حبي، بل من كثرة الاشتياق قد أحنط نفسي في قفص عشقك. كلما شربت الخمر أقول مشتاق، كلما شربت الفودكا أقول أحبك. وكيف للفودكا أن يجعلني أنساك؟ كتبت على هويتي مشتاق، وعلى جدران بيتي أشتاق، وأرجوك أنا أتحطم كالرماد من بعدك. ارجعي ولو يوما، ارجعي ولو ساعة، ارجعي ولو دقيقة. فلم يعد هناك ثواني من عمري بدونك حبيبتي. أنا في قفص الاشتياق وفي سجن المشتاقين. فلا تحكمي علي بالانتحار، فلا تحكمي علي بالإعدام. أشتاق إليك أكثر من طفل لحضن أمي. فهلا شفقت على حالي قليلا؟